السلام عليكم خوتي، j'espère تكونوا bien. Bon، هاد la vidéo spéciale للمهاجرين، الناس اللي راهي تخمم تجي لتركيا ومن تركيا تكمل لاوروبا، تكمل الطريق. نصيحة خوتي، كي تجي لتركيا، كي تهبط في تركيا، تهبط في l'aéroport هنايا، احكم bus directement روح للحدود، ومن الحدود تسيي تجوز اليونان ولا تجوز اوروبا. مو تكون عندك ال plan كيفاش راك خارج، كمل طريقك direct، غير ما تبقاش في تركيا هنا، ما تبقاش في تركيا. تريح في تركيا، تاكل دراهم اللي جبتهم معاك، تاكلهم وتقعد هنايا، وما كان لا حرقة لا يونان لا والو. تصعب عليك الحياة هنايا، الحياة صعيبة هنايا. كي تاكل دراهمك capable تولي تخمم تولي للجزائر ولا تولي لبلادك، d'accord؟ تسمى نصيحة خوتي، كي تدخل لهنا لتركيا، premier jour direct شو ما تروح l'hôtel، ما تروح l'hôtel، ما تشوف بيت شبابي، ما تشوف عفسة، ما تقول نحوس شوية، ما والو. انا الترك هذه في التحواس وما عجبتنيش، للتحواس ماهيش عجبتني، d'accord؟ نصيحة خويا من عندي par expérience، directement الحدود، من الحدود تكل على ربي، وإذا ردوك بقى في الحدود، بقى في المناطق الحدودية في إدرنا ولا، وعاود essaie la deuxième fois، la troisième، حتى تخرج. parce que الترك هذه، شوف، الخدمة هنا ما تقدر تخدم 12 ساعة، عندهم كل عبيد يحرثوا عليك ويعطوك سومة قليلة، تحس روحك ماشي بنادم اذا خدمت عندهم. تكري بيت شبابي غالي هنايا، الكريا غالية، راك تصرف دراهمك وانت راك غير في الترك، مازال ما درت والو. تسمى الحل مليح كامل تخرج منها directement، d'accord؟ parce que الترك هادي الاتراك ماشي ملاح، الترك هادي ماشي مليحة، ناسها ماشي ملاح، العرب اللي فيها ماشي ملاح، كامل سراقين، كامل كذابين، قاع يطمعوا فيك. كل واحد اللي يحب يقضي حاجته من عندك، يشوفك جديد في الترك كذا يبغي يديلك دراهمك، يبغي يشوف لك دار يدي معاك، يشوف لك واحد يدير الإقامة يدي معاك، الحاجة اللي يشوفها لك يدي معاك. ما كاش واحد ناس ملاحة هنايا إلا من رحم ربك. شوف، 99% من العباد اللي هما هنا في الترك قاع ماشي ملاح، الأتراك ولا السوريين ولا اللي هما خاوتنا اللي راهم هنا، قاع ماشي ملاح صاحبي. صافي، ما دير confiance في حتى واحد. donc تا درت décision من البلاد باش تجي لتركيا تكمل طريق تركيا، ديرها escale برك، تهبط فيها وتكمل l'Europe ان شاء الله. بقى شاد في التخمام هذاك، ما تخممش تحوس هنا ولا تعيش ولا ما على باليش. هذه يا صاحبي. المهم نصيحة هذه في وجه الله، ديرها مليح في راسك وسير بالعقلية هاي. parce que تهبط هنا في l'aéroport، تصرف شوية ليرات تاكلهم، تريح الدور شوية في اسطنبول، ياكلوا لك دراهمك وتاكل دراهمك، يتخلعك بالتحواس وكذايا، انت راك في ال zéro، مازال ما درت والو. كي توصل للترك غير ما ديرش في بالك شغل راك زعما في بلاد شابة ولا avancé ت في حياتك، ولا توصل لهناك شغل راك في الجزائر. هنا دزاير en couleur، دزاير ب les couleurs. الترك هذه من التالي ما دير فيها والو. تبدا تخمم زعما تخدم هنا، ما عندك ما تخدم وما عندك ما ت naviguer، تولي لل zéro برك. تكون جايب معاك تا شويه دراهم تاكلهم هنا وتريح، تبدا تخمم في ال retour كيفاش دير retour للجزائر. المهم درت فيزا جيت لهنا، قلع direct ايديرنا. bon، طريق قراها نتايا قبل ما تجي، ايديرنا ولا ابصالا ولا، المهم باش تحرق، شري matériel تاعك تاع حرقة وتكل على ربي هكذا. خو، نزيد لك حاجة تانية، لهنا باش تخدم وباش كذا لازم لك الحاجة الأولى كامل لازم لك la langue، لازم تكون تهدر تركية، والتركية هذه باش تعلمها لازم لك وقت. راك جاي تحرق، ما تبقاش تخمم في التركية وتطيح في وقتك هنايا، parce que هذه اللغة ما كاش تحكي بها غير في الترك، ما راح تنفعك في l'Europe، ما راح تنفعك في حتى بلاد خويا، تحكي بها غير هنا في الترك. تخرج من تركيا بمترا ما يفهموكش، راك شايف؟ تما غير ما ديرهاش في راسك الترك هادي وما تخممش تبقى فيها. كاين ناس هنا يجو سياحة، هنا يجو يصرفوا دراهمهم هنا ويروحوا يوليو لبلادهم. هادي ماشي تاع معيشة وما فيهاش المعيشة. التركي هنايا تصيبو ماشي عايش بلادو وكذايا ويعرف la langue ويعرف ناس وما يخلصش، ساكن في دارهم وكذايا، تصيبو ماشي عايش مليح. انت جاي من طرف الدنيا، تخلص كرا هنايا، ما عندكش la langue، ما تعرفش تهدر معاهم، ويخدموك 12 ساعة وما يخلصوكش ما يخلصوا الاتراك. الاتراك يخلصوا هنا خير. شي واحد تركي ما يحقروهش في la paie، تيخلصك نص سومة ويحدث عليك، وانت كي يشوفك جزائري ولا مغربي ولا راك شغل جيت تطلب، على بالك، يشوفك باللي انت راك طلاب هنايا، ماشي جيت تخدم ولا هكا حبيت تبدل حياتك ولا ما يخموش هكذا، اميين. انا jamais شفت شعب مغلوق كيما الاتراك هذا، قسما بالله. هنا شغل تكون في الجزائر يخلعوك الاتراك، تشوف الافلام شغل الترك هذه تقول فيها l'avenir، عايشين مليح كذا، فيلم تركي كذا. هنا ما كان والو، هما مش ياكلو هنا، yok para yok حياة، ما كاش دراهم ما كاش حياة، يخمو هكذا، عندهم واحد العقلية. كي تجي لهنا وتشوف بعينك ما يصلحوش كامل هاد الاتراك، même العرب اللي هنايا ما يصلحوش. صافي خويا، انت جيت ما تخالطش كامل، ما دير حتى علاقة هنايا، ما دير والو. من l'aéroport كيما قلت لك directement قلع، سيي زهرك وعلى ربي ان شاء الله. ثاني parce que حنا كامل كي دخلنا لتركيا هنا في ال début زعما بلاد شابة، نروحو نحوسو ايامات الوالا، نقولو نحوسو ما نحرقوش، نحوسو من بعد تصرف دراهم شوية، تكري دار هكايا، تريح شوية في الترك، ومن بعد تقول نخمم لها هكذا. تريح صاحبي، تريح تصرف دراهمك برك، ما تستفاد والو، ما حتربح والو اذا ريحت هنا. وكل واحد وتخمامو خوتي، شوف كل واحد ورزقو، كل واحد ومكتوبو في الدنيا هذه، كل واحد ربي كيفاش عطاها له. بالك انت تجي للترك تخرج عليك وبالك يكون رزقك هنايا، mais انا ما خرجتش عليا، وناس بزاف ما خرجتش عليهم الترك ويشتكيو منها. ماشي انا الاول اللي ما عجبتنيش الترك هذه، ما عجبتني لا بلاد لا شعب لا قانون، ما عجبني والو، لا سياحة لا والو، ما عجبني فيها والو الترك هذه. وكي تجي وتشوف بعينك و كل واحد كيفاش كتبتلو، كل واحد كيفاش يشوفها. المهم وباينك شغل كي تهبط هنايا مدير confiance في حتى واحد، لا اتراك لا سوريين لا عرب. السوريين هادو من شر ما خلق، هادو السوريين ما يصلحوش كاع، من شر ما خلق السوريين كثر من الاتراك. الاتراك ماشي ملاح، بصح السوريين كثر منهم ماشي ملاح، هذيك شغل باش تفهمها. هذا ما كان. والعرب ثاني خاوتنا، تصيب algérien هنايا يڨريسي ويسرق في ولاد بلادو، ما يسرقش البراني. الجزائري هنا ما يسرقش البراني، يسرق وليد بلادو، والمروكي يسرق وليد بلادو. دايرين هكا، حنا دايرين هكاك، تعرف لا ما نحكي لك.